بزاف ديال الناس كيدويو على القضية ديال البق اللي منتشر في باري، ولكن هذا البق راه كان شحال هادي في فرنسا. المهم، بحكم انني كنت في مارسي كان تما البق، كنت في واحد الدار فيق الغد لي تلقى الحبوب طباط حمرين هنا، ما فهمتش، والصباح ما تشوف حتى حاجه، فهمتي؟ ما كنتش عارف كاع. بدلت البلاصه ومشيت لاسبانيا، عاد خديت واحد الدواء، صافي ولات واحد المده، صافي تحيد داكشي. بالنسبة للناس اللي ما عارفين شنو هو البق، هي واحد الحشرة كيبلغ الطول ديالها 4 ملم وكتغدى خصوصا على الدم ديال بنادم. هي ما كتغداش على شي حاجة اخرى من غير الدم ديال بنادم، والعمر ديالها غالبا 3 شهور، 3 شهور كتموت. ولكن في 3 شهور هادي كتبيض بزاف ديال البويضات اللي يقدر يخلفوا الخلافه، داكشي الخلافة باش يعضوا بنادم. الاسباب اللي كنشوف اللي زادت في انتشار ديال هاد البق هذا هي دوك حوايج البال اللي كيشريو. المهم، الفرنسيين من كيش عزيز عليهم حوايج البال والدار اللي فيها الخشب ولا شي حاجه، هادشي اللي كيسبب في الانتشار ديالها بوتيره سريعه. وبزاف ديال الناس ما عرفوش هاد البق كثير، فهمتي؟ حتى انتشر في وسائل النقل وداك التخربيق عاد ولا بنادم كيدوي عليه. راه البق منتشر من شحال هادي، الناس فهمتي، صافي كان كاين اللي كيقاوموا دوك الشاشات وداك التخربيق وهكذا، حتى انتشر دابا بواحد الوتيره سريعة بزاف. داكشي باش كيقاوموه دابا وانتشرت واحد الضجة كبيرة عليه. المهم، راكم تما، ما تنساوش ديروا لنا شي abonner. المهم، الى عجبك هذا الفيديو هذا دير لي شي j'aime، سجلوا عندك، دير شي commentaire زوين، شجعنا نزيدو للقدام.